صباح الخير ربيعة، مبروك عليك، والله غير فرحت لك. الله يسلمك سيد علي، بصح اسمح لي jamais vu هكاك الخدامين والصبيغه تجي تجري. انا داير هكذا، كلمتي كي رصاصة وما نبطاش، تمتم راني هنا. راكي على بالك عندي النيف ولا واش قال برنو؟ لا لا، ذيك هي، انا نشاهدها، نشهد في هذه والله نشهد. سيد علي عجبك الحانوت؟ تحفة تحفة، هذا لو كان يتنقى ويتسبغ ونعمروه بال matériel والله ما تعرفيه. وجبت لك 4 الوان انت اللي تخيريهم، جبت لك الاصفر، الازرق، الاحمر وال rose. ال rose يا سيدي علي، ال rose هي ال couleur انا مخيرة، ما تقولي لي والو ربيعة. ساجوك شي واحد كل فك سكتيني يرحم بابك. سيدي علي خلطهم كامل وسبغ يخرج بلاشي. يلا يلا خف روحك هنا. احبس احبس شو، احبس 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 شو، حبس واحد فيكم ما يمس. وشو صار هنا في الحومه؟ زرده وانا الاخبار ولا كيفاه؟ هيا تبقاو على خير. ولي بلاصتك يا ولي، ولي بلاصتك. انت ماشي قلت لي الحانوت هذا ما تكريش؟ والله لا حشمتني يا الله، والله لا حشمتني يا قررت كيما تيحشم، هذه ما تفهموا عليها. واش ربيعة؟ الصامت هذا، ماشي قلت لك ما يجيش الحومه؟ ايه قلت لي. وكيف ها؟ حبيبنا اطلق راسك parce que رانا فاميليا وحدنا. يبقى على خير ربيعة. سيد علي ريح هنا. وكيما قلت الله رانا فاميليا، وسيد علي ماشي براني، وليد عمتي. هضرنا هضره ما نعاودوهاش، حبيبنا اطلق راسك parce que ترى كبيرة. اي ما بقى على خير ربيعة. سيد علي ريح في بلاصتك. لازم نحل الحالة وندير واش نحب، ما كان ما دخلك، ما راك ال fiancé تاعي، ما راك فاميلتي، ولا عندك كاش هضره كاين رجال، الجلالي ولا السيد mon fiancé. شنو هكذا؟ هضره جديدة راهي تدور هذه ولا كيفاه؟ ايه جديدة ومازال بك تبدا توالف. اسمح لنا لاز رانا occupés. سيدو يلا قول لهم يزربوا رانا retard. سمعتوا شي تقول؟ يلا يلا هجري. اي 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 اي, أي. يلا.